ونبيكم في لاشين ديالنا غير بوكس مار. اليوم معنا لا فواتور سيتادين تاع لو كونستركتور جابوني نيسان اللي هي لا نيسان ميكرا. هاد لا فواتور هادي اليوم غنهضروا عليها، غنهضروا لي شونجمون بارابور لا جينيراسيون بريسيدونت puisqu'elle avait plusieurs générations précédentes. هادي dans sa 5e génération. غندوي عليها وندوي على l'extérieur القدام اللور الجنب l'intérieur، ندوي على لا موتوريزاسيون، ندوي على لي كونكورون تاع هاد لا فواتور هادي. دونك ما تمشيو فين، غنخليكم مع واحد الفاصل ونعاود نرجعوا لكم ان شاء الله. بون بور لي جون كيتفرجوا فينا دوبوي لونطون ما ابونيينش، بغيتكم دابا صوتو تابوناو عندنا في لاشين ديالنا، هذاك لو بوطون روج سابوني ولا اشتراك ولا سبسكرايب، هبطوا تابوناو عندنا وفرحونا وباش تشجعونا اكثر ونحطوا لكم ان شاء الله بلوس دو فيديو. Elle est dans sa 5e génération. Les générations précédentes كانوا عندهم une forme plus ou moins ronde اللي صراحه ما كانش يعجبني بزاف، وحتى في لا كاتيجوري هذيك لي زونسيان جينيراسيون كانوا بلاسي في لا كاتيجوري ديال لي سيتادين، يعني لي فواتور فيت بور لا فيل و لو سيغمون بي لو سيغمون ا ولا بغا نقولوا. هذه لا، هذه elle fait partie du segment B ou في segment ديال لي بوليفالونت. دونك هاد لا فواتور هذه كيما كنقولوا elle fait la concurrence aux références تاع لو سيغمون هذا، à savoir les Renault Clio, les Peugeot 208. هذا الموضوع غندويو عليه من بعد. دونك لا فيرسيون اللي معنا اليوم عندنا لا سينتا بلس، دونك سي لا فيرسيون لافون ديرنيير ناحية العمرية. دونك عندنا لا سينتا بلس، عاد عندنا التكنا و لو بلوك اللي معنا زعما الموتور اللي معنا سي ان بلوك ديزل 1.5 دي سي تاع 90 شبو. دونك لو موتور كنلقاو في لي Renault Clio، لي داسيا لوغان، لي Renault Mégane في لي زونتري دو غام، ou des fois كنلقاو في لي مرسيدس كلاس A ou كلاس B في لي فيرسيون 160 ou 180 لا 160. دونك كومونسون بار l'extérieur du véhicule كيما ولفناكم في لاشين ديالنا. غنبداو بلا فاس افون اللي كنحسوا بلو كود ستيليستيك ديال لا مارك نيسان، كنحسوا به هنا في هاد لا فواتور هادي. لو لوغو هنايا سو فورم دو في كيجينا زوين، وتعطينا واحد لا توش بريميوم لا فواتور. وهاد لا سيناتور زعما هاد لو في هذا كيشد من لي كابو، من لو كابو من لال لي زيل القداميين، كيجي من لو كابو حتى لا كالوندر باش كيسالي بهاد لو في كرومي اللي في السونط كنلقاو فيه لو لوغو نيسان. هذا بيتيت كالوندر و لي زوبتيك. هنا عندنا في هاد لا فيرسيون هادي زوبتيك الوجين و تيجيونا بيان ستيلي و اسورتي افيك لا كالوندر. دونك لا فواتور من القدام عجبتني بزاف و هي ديفوني بلو مينيون كيما نقولوا. فوالا دونك هادي لا فاس افون ديال الطوموبيل. هنا كيجينا لا توش عجبتني بزاف فهاد لا فاس افون. هنا هاد لوغو نيسان ماشي كيما كتشوفوه زعما يحسب لكم واش هي 3 دي، لا هي 2 دي. وهاد القضيه سا نو رابيل لي مرسيدس، دونك لي مرسيدس كلاس اس كوبي ولا مرسيدس كلاس سي كوبي، وهذا كتكون فيهم هاد القضيه هادي. المهم سي توش ستيليستيك اللي كتعطي واحد لو بلوس لا فواتور. هنا بيان سور لو نوار لاك وهاد لي بتيت سورتي داخ لي غا ديكور ماشي فري. هذه هي غروسو مودو لا فواتور من القدام، وكنحسوا بلي لي تري، يعني اون فواتور كي بوكو دو تري من القدام. ça montre l'agressivité du design même si elle est une citadine ou une polyvalente. هنا بيان سور on a les anti-brouillard لتحت اللي كيجيونا في هاد لا فيرسيون ديال لا سينتا بلس. هاد لا لين زوينه اللي عجبتني انا بزاف الصراحه في هاد لا فواتور هادي. كتجينا من القدام من لا كالونغ جاينا هاد لا لين جايه حتى لهنا، كدوز على على الجنب ديال لا فواتور، كتمشي حتى لي زوبتيك اللورانيين. يعني اون لين زوينه الصراحه، وقليل فاش كنلقاو دي فواتور بحال هكا اللي عندهم هاد لي لين هادو امبوزونت وكيعطيو واحد المنظر زوين لا فواتور.
دونك هنا عندنا لي ريتروفيزور سور لا كاس على البيبان نيشان. يعني كنشوفوا هاد القضيه كنشوفها في الكليو. يعني هاد لا فواتور هادي جاتني كتشبه بزاف. يعني كاين دي بوين ان كومون بينها وما بين لا كليو. دونك بحال هاد ريتروفيزور هادو كي سون بلاسي سور لا بورتيير زوينين مع هاد السينيال اللي تيكون عندنا هنايا، و تيكونوا عافاك تيكونوا ب لو طون ديال لاكاس. يعني عندنا هنا لاكاس اون روج، هنا تيكون عندنا يعني لا كاروسري لاكاس ان لونغاج فاميليي يعني لا فواتور. دونك لا كاروسري ديال لا فواتور هنا عندنا اون روج، لي كوك ديال الريتروفيزور تيجيونا حتى هما اون روج. دونك هادي كتكون غير في لا سينتا بلس وفي دي زوطر فيرسيون فيزيا جو بونس ما يكونش فيها. دونك هنا عندنا لي كوك اون روج. و سي لو دوزيام بوين اللي خلى لا ميكرا كتشارك مع لا كليو، زعما يا دي بوين كومون انتر لي دو فواتور. هي لا فواتور هادي كتبان بحال اون كوبي، اون فواتور كوبي، يعني بحال اون فواتور 3 بورت كوبي، يعني عندها جوج البيبان القدام. ولكن لا، دونك vous allez trouver que c'est une 5 portes، فيها 4 بورت زعما القدام مع الكوفر. و لي بواني هنايا كيجيو هنا انسيري في لا بورتيير وما تيبانوش. دونك لي جون il y aura beaucoup de gens qui vont se demander où sont les poignées, et voilà, ils sont pas là ولكن ils sont là, ils sont cachés هنايا كيعطي واحد لا توج زوينه لا فواتور. دونك هاد لا فواتور كيما قلت لكم كتشبه بزاف الكليو puisque elles ont la même base, bien la même plateforme. Les jantes 17 ils sont en option هنا في لا سينتا بلس، زوينين وبيطون، يعني عندنا لو غري و لو نوار. الشكل ديالهم زوين، يعني قديم فاش كنلقاو دي فواتور بوليفالونت يعني دو سيغمون بي اللي عندهم لي جون الومنيوم 17 بوس، يعني قليل بزاف. بون بالنسبه للاغيا ديال الطوموبيل هنايا عندنا واحد لو ستيل كي تري، يعني زعما ايزون ريوسي هاد لو ديزاين تاع لا ميكرا نوفيل ميكرا. عندنا هاد لا لونيت اريير كتجينا صغيره واللي كيعطي لا فواتور واحد لا سبورتيفيتي، يعني واحد كيعطي واحد لا توش سبورتيف. وبيان سور هنا فهاد لا سينتا بلس كيجيونا لي فيتر تانتي سور تانتي. هاد لا فون تاع لوبتيك هذا عجبتني بزاف، يعني تري بيان بونسي. وهاد لو سي هذا ولينا كنشوفوه بزاف لي كاشكاي، يعني لاحظتوا شوف هنا من لو بروفيل اسمع لكم بحال اون كاشكاي. دونك هذا غادي يولي زعما هاد لا فون ديال لي زوبتيك غتولي ان شاء الله جينيراليزي في توت لا غام نيسان من هنا لقدام، يعني لا كاشكاي لا ميكرا l'extrait. دونك غيوليو عندهم نفس لو ميم ستيل دوبتيك. فوالا لو لوغو ميكرا كيجي هنايا تحت، و لوغو نيسان اللي كيجي هنايا فوق لا بلاك ديماتريكولاسيون. فوالا دونك هذه لا فواتور، لي اسوي غلاس بيان سور، و لي فو دو ستاسيونمون هنايا. لا ميكرا في المغرب كتجينا بون سول موتوريزاسيون اللي هي لان 5 دي سي تاع 90 شبو، يعني 1.5 دي سي تاع 90 الخيل، يعني ان موتور كنلقاوه في لي داسيا لوغان، في لي رونو كليو، في لي مرسيدس كلاس A و كلاس B في لي فيرسيون 160. و فوالا دونك سي ان موتور كي تري فيابل، يعني ما نحتاجوش نهضروا على لي موتور رونو، سون دي موتور كي سون تري فيابل و بينوا القدره ديالهم هنا في المغرب. دايوغ حتى لي طاكسي هنا في المغرب في لي داسيا لوغان كيستعملوا هذا لو موتور هذا، يعني ان موتور كي تري فيابل و ما عندنا عليه حتى شي تعليق الصراحه. مالوغوزمون ما كاينش دي موتوريزاسيون اسانس، باسكو تعرفوا لي جون غايشوا هاد لا فواتور هادي كاين فيهم اللي غادي يبغيها بور لوزاج في سيتادان، يعني لوزاج في لافيل يستعملها في المدينه. دونك غادي يكون غيحتاج اون موتوريزاسيون اسانس. مالوغوزمون نيسان ولا ليكسبورتاتور زعما لامبورتاتور اوتو هول ما جابش لنا لا اون فيرسيون اسانس اللي تقدر تلبي الرغبات تاع لا كليونتيل تاعها. دونك سي ان بوين روبروش لامبورتاتور علاش ما جايبش لنا لي دي فيرسيون اسانس، اون سي با، بوتيتر واقيلا ما كيتباعوش ليهم، ولكن سي بريمورديال. كيما كنشوفوا كاع لي فواتور ديال زعما لي فواتور دي سيغمون بي اللي كي سون دي كونكورونت لا ميكرا كيجيبوا دي فيرسيون اسانس، سمحوا لي اصطع، دونك كيجيبوا دي فيرسيون اسانس. هنا ميكرا ما جابش لنا اون فيرسيون اسانس. ما عرفتش بان لكم في هذه القضيه هذه، خلينا ان كومونتير هنا لتحت وخلينا نناقشوا عليها ان شاء الله. ميكرا في المغرب كتجينا ب 5 فيرسيون. دونك عندنا لا فيرسيون دو باز اللي هي لا فيزيا، تبعها لا فيزيا بلس كيكون عندها زايده على كليكوز اوبسيون، و عندنا لا سينتا، و معنا لا سينتا بلس اللي معنا اليوم اللي قدامنا دابا، و عندنا لا تكنا هي لا توت اوبسيون كتكون شويه زايده في الثمن، فيها دي اوبسيون خاصين
اون فواتور اللي عامره كيما تنقولوا لي بوغ دوبسيون كيما تنقولوا بالعربيه تاع عربت مطرقه يعني مطرقه دي زوبسيون. Parlons un peu des concurrentes de la Nissan Tecna. Donc, ce sont les voitures du segment B en général. Donc, pour les françaises, les concurrentes principales, les principales, la Renault Clio, le best-seller في المغرب وحتى في l'Europe. Un Peugeot 208, Taïa, qui a dit le deuxième, la deuxième place. La Citroën C3 bien sûr, Taïa. Chez les Allemandes, on a la Volkswagen Polo, ou on a la Seat Ibiza. و في les Américaines عندنا la Ford Fiesta هي معنا هنايا la Ford Fiesta و فوالا و la Ford Fiesta و في les japonaises عندنا Toyota Yaris. فوالا جو بونس هادو هما لي فواتور اللي كاينين. نتمنى ما نكونش نسيت شي وحده. دونك هادو هما لي فواتور. دونك تقريبا اي فواتور تشوفها في لو سيغمون ديال سيغمون بي elle fait directement la concurrence لهاد Nissan Micra. Donc d'abord من هضرنا la voiture من l'extérieur, on va parler à l'intérieur de la voiture نشوفوا اش جاها de nouveau. Donc d'abord غنهضروا على السوار ديال الطوموبيل اللي هما هادو نيسان اللي كنلقاو في الكاشكاي في لي زوطخ موديل. هنا نورمالمون لوغو نيسان ولكن هنا خطاو بشي حاجه بويسك لا فواتور هنا اللي معنا سي فواتور ديسي. فوالا دابا غنحلوا لا فواتور. هنا عندنا ان بوطون باش كتحل الساروت كيخرجوا بحال هكا نحلوا الطوموبيل. دونك هنا عندنا البوطون باش كتسد هنا لو بوطون باش كتحل. نحلوا ان شاء الله الطوموبيل بسم الله. نشوفوا اش جا دو نوفو في الداخل شنو هو الجديد واش فريمون يفي لا كونكورونس لي زوطخ موديل وباش كتميز عليهم. دونك هذه هي النيسان نيسان باردون ميكرا. غنخليكم مع لي فوتو ومقاطع تاع لا فوتو من الداخل. Comme à bord de la nouvelle Nissan Micra. Donc le nouveau volant اللي كنا شفناه في Nissan Qashqai, il est très sportif يعني au même plat voilà. Donc le même plat qui est avec la touche sportif où il est en cuir bien sûr. On est dans la surpiqûre. C'est un multimédia de la voiture. D'ailleurs هنا عندنا واحد les motifs اشكال هنايا موسي يعني كتقيسهم بحال هكا ورطبين. وهذا لو سيستم ملتيميديا تاع لا فواتور شالوه ولا البدايه مع الربع كاع لي ستاسيون و لي زوبارلور مزيانين لا كاليتي تاعهم مزيانه. هنا واحد لوبارلور في اللور شفتو تشوفوه تنوريه لكم من بعد. دونك في لابويتات اللي كيخليك تسمع مزيان الصوت. دونك الكتريسيتي تقطع في لا فواتور. وهنا عندنا لو سكون ابل لا كليم اوتوماتيك بيزون ماشي بيزون يابي اوتوماتيك عاديه كتجي في لا فيرسيون اسنتا بلس. وهنا لو بومو دو فيتاس عندنا اون بواط ا فيتاس دو 5 رابور. وهنا هاد لي تروك هادو كتجي فيهم سور بيكور اللي كيعطيو واحد لاطوش زوينه لا فواتور. هادو بيان سور لي كونتور تاع لا فواتور كيجيونا اوبسيترون يعني كيشعلو واخا في الصباح. وهذا كونسونطرات يجينا كبير وكيعطيك كاع لي زانفورماسيون تسجلها اوطون كو كوندكتور. هذا ما كان في لا نوفيل ميكرا اون فواتور كي تري بوليفالونت ومزيانه. لا كاليتي ديال لاسامبلاج مزيانه. لا كاليتي دو ماتيريال تاعي مزيانه. و اون اون ارغونومي كي بارفيت الصراحه. و قليل باش تلقاو شي حاجه بحال هكا في لي فواتور كونكورونت. دونك دابا حنا في لي بلاصاري تاع لا فواتور نو سون بيان انستالي. كنعاود نعلمكم بالنسبه لي جون اللي عاد كيشاركوا معنا في لاشين وعاد تكتشفوا لاشين ديالنا. انا فيا متر 76 في الطول ديالي و جو سو بيان انستالي. دونك هنا عندنا ليسباس كما كتشوفوا هنايا. و ça peut poser un problème pour les gens qui ont un grand gabarit. ولكن pour 1m76 1m80 ça ne pose aucun problème. هنا ما عندناش لا كليم بيان سور اون فواتور دو لا ميم كا ما يكونش عندها لا كليم. و التيسو il est bien, il est de bonne qualité. هاد لا فواتور هادي c'est une voiture pour le test drive. دونك غتشوفوا كيفاش مكرفسه شويه ومسخه شويه ولكن quand même elle conserve ديك لا كاليتي ديالها. لو سول بوتي بيمول في هاد لا فواتور هادي واخا في لا تكنا في لا فيرسيون توت اوبسيون ما عندناش لا كودوار سنترال.
c'est un point à critiquer في la voiture. À part ça, la voiture elle est bonne. هنا ما عندناش حتى هو les vitres électriques. يعني حتى في لا تكنا لا توت اوبسيون ما عندناش les vitres électriques، عندنا غير المانيوال في اللور. Ça c'est un point à critiquer, c'est un petit bémol. À part ça, tout est bien. Nous sommes très bien installés. كلشي مزيان هنايا. ما خصنا تاخر الصراحة. الطوموبيلة يعني معتبرة ما عندنا ما نقولوا عليها. كنكونوا سالينا الريفيو ديالنا اليوم على نوفا نيسان ميكرا. كنتمنى يكون عجبكم، وعفاكم نطلبكم واحد الطلبه، اي فيديو يكون كنحطو ولا هذا، وحتى هاد الفيديو هادي ديال اليوم ديال لا فيديو تاع اليوم تاع نيسان ميكرا بارطاجيوها مع الناس كوم سا، باش اي واحد تكون عنده واحد النيه انه يشري فواتور وما عنده عليها حتى شي فكره يشوف هاد لا فيديو هادي بوتيتر يعني نقدروا نورينتيوه ولا نعاونوه باش يدير الاختيار الموفق. دونك الا احتاجيتو اي فواتور ولا بغيتو اي فواتور تيستيوها n'hésitez pas à le demander في les commentaires. و فوالا دونك نتلاقاو ان شاء الله في اون اوتر فيديو، وتهلاو ليا في راسكم، مع السلامه.